بأيما مداد كتبت أوجعت الشجر في ليلة الميلاد ناجيتها أرض البشر. ارجعي طار بك الهناء، ناديت ناديتك زلزلت الضياء، لم تسمعي يا أرض يا تفاحة الفضاء. تفاحة كلمة لا لزوال، ما أنت ما أنت المحال، كلا ولا سر اللهب، أنت تلوع القبب وغلطة الجمال. تفاحة الفضاء ذات أزل مضى حطت عليك دمية حسناء، من شرر قوامها من حية رقطاء، أيهما جرحت الفضا أيهما حواء. وخالجتها لعبة اللعب، وأن يكون الخالق انغلب. وكان تفاحة أن غدوت شيء ينكس القنن، كشبح أسود أو كفي على الزمن، يجحد يجرح منتهى، يخنق ما يصعد إلى الإله من صلاة، يقول من يسكر بالوهم بالمضمر، الكأس ألا تدع الكأس تفوت، من لي بمن يموت، نسكن لا أكثر من عنكبوت. قال: فهل قطفت يا تفاحة؟ رميت؟ هل رميت في الوجوم؟ لا الطير بعد مسمع صداحة، ولا النجوم. وعضك الألم عضك حتى للوجود ويل، على غوى الخدين ليل طعم عدم. أواه، هذا الكون ما دها، محى صباحة، قلا متى ظفر على تفاحة كفرتا بالله. وبعد يا تفاحة وسعك الله، ومن رحمة ما حدت بحد، مد إلى قلبك يد أست جراحة، وكان وعد. ها هو ذا الكون ارتجف وراكع قبل وبعد، وهو ذا الليل انتصف، تفاحة الفضاء الموعد الآن التقاء بالسماء. انتقي الزمن وموضع في الكتاب وحضور، بضع قنن جاثية وواحد ثلاثة، كل ملائك الجنان وبعض رعيان وثور وأتان، ومئة وأربعون نعجة، وأي عاصف وأي ثلجة، ورجل صديق وخلف في زاوية إبريق، وربما زوادة في عقدتيها من تأني، وكوكب فوق يغني يقود في الأفق ثلاثة على جياد بعاد، وكتاب
كدت أنسى من على رجليها زنبقتان مرميتان، وفوق ذاك الطهر من يديها ميدي دنا ميدي سماء، طفل على الكون أضاء. مسرة مسرة تنظر عينها فتستجاب إلى الإله مرة، ومرة إلى الكتاب في شاعر قرطاسه الحمية مداده الريحان، هتافه إلي إلي يا عروس من لبنان.